بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الله أكبر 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله
سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الله أكبر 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر
لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الله أكبر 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.